السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وحشتوني وحشتوني وحشتوني. انا عارفه ان انا غايبه عليكم بقالي شويه، بس عشان انا تعبانه. حتى انتوا تشوفوا وشي بس عامل ازاي، وشي اصفر خالص، واخده دور برد. تعبانه جدا ومش عارفه هي الكاميرا اللي عامله كده. تعبانه جدا، راقده في السرير، مش قادره، جسمي وجعني جدا جدا جدا. دوشه، بصوا ازاي، بصوا الشوية اللي فوقيه بتتوضى، فدوشه بقى، دوشه دوشه دوشه. المهم ان انا قلت انه مش هقعد، يعني مش هفضل قاعده في السرير، بقالي 4 ايام قاعده. فقلت بقى انا هقوم انزل. سن وسليم دلوقتي في المدرسه، هقوم دلوقتي هروح عند امي واقضي اليوم معاها. فتعالوا نقضي كده اليوم، ما صورناش بقالنا كتير هناك. تعالوا اوريكم الحاجات اللي احنا جبناها لجهاز نور وايه تاني، وتقضوا معايا اليوم النهارده. امي المفروض عازماني على الغدا، غدا اختي هناك وكده، فتعالوا نقضي اليوم هناك. اول حاجه كده عايزك تنزلي تحطي لايك، تشتركي معانا في القناه. يلا بينا نبتدي الفيديو. نور يا جماعه، نور المفعوصه امي بتجهزها دلوقتي. تعالوا اوريكم هي جابت لها ايه. هي اللي قالت لي على الحاجه وانا اللي رحت جبتها لها، يعني هي ادتني الفلوس وانا رحت جبتها لها. فتعالوا نقضي اليوم مع بعض. انا لبست خلاص العبايه، لبست الطرحه، لبست الكروكس. انا لابسه، بصوا هوريكم نبذه عن شياكتي في الشتاء، والله اللي اوريكم ثواني. نبذة عن شياكتي في الشتاء، نبذة عن شياكتي في الشتاء. بصوا الشتاء، معلش يا حبايبي، معلش يا حبايبي. رجعت الشتوية خلاص، خلاص. خد البوك بتاعي الجميل والكروكس، يلا بينا، يلا بينا، يلا بينا. هنا بقى يا جماعة أنا بنزل الصبح عشان في عربية فول عندنا كده، بجيب منها أحلى طلب. يعني أنا ما بجيبش الفطار سايب من هناك، لا أنا بروح هناك وبخلي أبويا بيطلب طلب، بس دول طلبين: الفول يا جماعة والطعمية والبيض تحفة. بقى يا جماعة بعد ما فطرنا انتوا شفتوا، عايزة أوريكم الحاجة اللي أنا جايباها لنور من اختياري، من اختياري، من اختياري، من اختياري، أيوة من اختياري. بصوا بقى، امي ادتني فلوس. امي بقى كل شهر كده عليها فلوس، يعني ابويا بيديها جزء فلوس، بتروح تجيب بيها حاجات لنور كده يعني. كده النور بتطلع منها حاجات كده لنور وكده. فانتوا عارفين انا دلوقتي اصلا بشتغل مع توربيني اعلانات وكده، فهم كانوا منزلين حاجات خطيره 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 بجد. امي طبعا من ساعه ما عرفت قاعده بقى: دنيا هاتيلي ده، دنيا انا عاوزه ده، دنيا انا عاوزه ده، تاخد لي سكرين فيديو ده، عايزه طرح، عايزه ده، عايزه ده. بصوا بقى جبت لها ايه. امي يا جماعه انا شايفه ان انا نور لسه صغيره، يعني انا عايزاكم تشاركوني الراي. تعالي يا امي اقعدي جنبي. يعني نور لسه صغيره، الحاجه هتقدم. نور دلوقتي ماشيه في 14 سنه، يعني عقبال ما تتجوز تاني مثلا قول 20، قول 22، هيبقى في مثلا حوالي 6 7 سنين تاني، فالحاجه هتقدم صح. انا من رايي ان مثلا ما نشيلش فلوس عشان الفلوس قيمتها بتقل، تشيل ذهب مثلا، يعني تشيل ذهب. ولما تيجي مثلا تتجوز بتبيع الذهب وتجيبي بقى الحاجه بقى الجديده. امي بقى عماله تجيب لها، يعني عايزه اقول لكم ان هي اصلا مبهدله الاوض جوه حاجات لنور. المهم بقى تعالوا اوريكم انا جبنا لها ايه. اول حاجه عايزه اوريكم طقم الصيني ده، طقم الصيني ده كان من اختياري. ده يا جماعه كل الحاجه اللي انتوا هتشوفوها دي انا جايباها من عند التوربيني، تمام؟ توربيني ودولار، توربيني ودولار، تمام. بصوا طقم الصيني يا جماعه خطير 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 خطير. بصوا هو انا مش عارفه طبعا افتحه لان هو في حاجات كتير. تعالي يا نور كده قلبي لي الكاميرا. هنوقف الاول، تعالي وقفي كده، دوسي على اللحظه. بصوا يا جماعه قربي بقى كده يا نور، انا عايزه اوريكم بس هو هم دورين اصلا اللي تحت. بصوا شايفين دي بقى كل حاجه بقى. ده يا جماعه طقم كامل مش نص، طقم كامل مش نص، عشان في بس ناس بتجيب اللي هو الانصاص والكلام ده. هو عادي النص عادي، لما حد يروح يجيب النص عادي مش مشكله، بس ده الكامل تمام. يا الغوشه بتاعتي وقعت، بصي بصي كانت هتقع وانت كنت هتدوسي عليها، صح يا نور؟ اه كبرت يا نور، كبرت يا نور.
بتخمسي نور يا جماعه بتخاف من الحسد جدا جدا. بصوا بقى دي ايه، ده كان طقم الصيني. اقلبي بقى الكاميرا. انت بتقولي ايه؟ مش عاجبك يعني ان انا لقيت حاجات يعني لا مش عاجبني، هو ده حلو اكيد وحاجه يعني كويسه، بس بقول الحاجه بتقدم، الحاجه بتقدم طبعا يا جماعه. انا عايزاكم انا عارفه الحاجه بتقدم في روحي في باب، في باب على ابوكي يا نور، ايه في باب على ابوكي عشان ما يطلعش في الملايات في المفروشات الحاجات دي، لكن تجيب الاساسيات بتاعت المطبخ. فاهماني؟ طب انا جبت لما كنت بجهزك جبت الكاسات وجبت الحاجات دي، قسما بالله جهزت غاده ما لقيتش الكاسات والاشكال اللي انا جبتها ساعتها. جبت في حاجات في حاجات كانت والله حلوه، اللي قعدت ادور على الاشكال اللي جبتها ساعتها ما جبتش. بصوا بقى ده يا جماعه كان في العرض ب 100 جنيه. تخيلوا ده كان في العرض ب 100 جنيه، طقم كاسات واكروبان للعيال جت من المدرسه. لسه امال مين دول؟ لا لسه بصوا الصميم هو دي حاجه بس طايره. هي دي مش عارفه هي وقعت مني، ممكن يكون وقعت مني في العربيه، هنشوفها في العربيه. بصوا هو زي دوره وست كاسات. بصوا اهو ست كاسات. ده يا جماعه كان في العرض ب 100 جنيه. تخيلوا بصوا بيتحط في النيش 100 جنيه اللي هي اصلا مش جايبه سندوتش، دول 6 يعني 6 كاسات. وده الدوره. هنا كان في غطا بس مش عارفه هو تقريبا واقع في العربيه. بس جبت لها ده. طعم الحلل بقى انا جايباه من اختياري يا جماعه، يعني هي كانت مختاره اصلا. لا هو طقم الحلل ده يشبه ايه بقى؟ يشبه ايه؟ يشبه الطقم اللي انت اشتريتيه اللي هو اللي انا كنت جايباه قبل كده يشبه بس مش هو. بصوا تعالوا بقى اوريكم طعم الحلل اللي انا مختياره من ذوقي اهو. انا جبت لها الطعم ده اللي هو اسمه ايه، نيو فلام. بصوا بقى لا اعكسي اعكسي. بصوا تعالوا بقى اوريكم طقم الحلل ده يا جماعه خطير. ده برده نزل في العرض عندهم عشان تشوفوه. انا جبت لها منه اللون، انا كنت على فكره اللون الابيض منه كان تحفه. لا بس انا اخترت اللون ده. على فكره انت ما ردتيش عليا لما قلت لك اللون لا ايه؟ قلت لك اللون ده. اللون الابيض منه خطير، انا بفكر ان انا اجيب منه اللون الابيض. بصوا بس ده جميل، انا بحب اصلا منه. انا عايزاكي تقربي كده يا نور من الكاميرا توريهم. لا ايوه قربي لي الكاميرا كده. بصوا الحله يا جماعه عامله ازاي. الحله خطيره وتقيله جدا، يعني عارفين في حلل بتبقى خفيفه وكده كله نفس الطقم البرتقالي مش زيه. التاني كان فيه هنا حديد، ده احلى. ده بصوا عامل ازاي. ده يا جماعه اهو بصوا المختوم من تحت. المختوم ده هو اللي بيبقى الاصلي مش التقليد، يعني ده اللي مش هيقشر. بصوا تحفه. لا هو شكله جديد تحفه وتقيل وجديد. فاهمين يعني تحسوا ان الحله منها فيها من الغطا كده، يعني الحله كده صبه واحده. فاهمين؟ ده كانت الحله. هي هم 4 حلل. انا مش هفتح لكم طبعا ايه باقي الحلل كلها نفس الشكل، بس انا ايه اوريكم اللوك بتاعته. بصوا الطاسه يا جماعه بتاعته خطيره. يا رب يا نور تبقى نضيفه فيه. لا انا شاطره ونضيفه. بصوا الايد بتاعته خطيره. بحبك قوي. اللون بتاعه خطير. البينك مش اللي هو البينك، لا البينك اللي هو السيمون ده تحفه يا جماعه، تحفه بجد تحفه. شايفين؟ خطير قوي. جاي بقى زي ما كده. هو بقى جاي منه ايه زي ما قلت لكم كده 4 حلل اهو. 3 ولا 4؟ لا 4. دي الحله الكبيره خالص. الحله اللي انا فاتحاها دي مقاس 20. بس كده. ده ايه كان طقم الايه
الادام بيأذن. لا عايزين ندخلهم نفس الدخله بتاعته. بصوا حطيتهم نفس التقفيله اهي تاني. تعملي ازاي بقى؟ مش بيكونوا حاطينها حاطه مش عارفه ما ليهم طريقتهم مثلا. قدام الغطا اه. دي حلوه. ودي بتاعت حد. تمام يا جماعه، ده كده كان طقم الحله زي ما قلت لكم. هو ده ايه اللي هو النيو فليم ده. تعالوا بقى اوريكم. ده كان طقم صواني هي اللي مختاراه. شبه النور قوي. بصي برغم القاسيه بس لسه عسليه. ده ايه؟ كل مشكله وليها اكله في حلها. الله ايه ده؟ كود ايه؟ كود مورنينج. كود مورنينج. كود مورنينج. جود مورنينج. لا هم كاتبينها غلط، مش جود مورنينج، هم كاتبينها كود مورنينج. ايوه بس عسل قوي. صدقني ممكن اخد دي دي امك. على فكره هي بتتباع بالواحده. لا ركزت اقول لك بس ما تكشميش. الصواني دي يا جماعه كانت ب 250 جنيه، 3 صواني كانت ب 250 جنيه، فتحفه جدا. بص اهو شايفين؟ ده بقى امي جايباه عشان ايه؟ هي طالعه تعمل عمره فجايباه زي ما انا جبت واحد. تخيلوا ده يا جماعه كان بكام؟ والله والاذان اللي بيقول الله اكبر ده انا كنت جايباه 600 خدت منه ب 550 بالعافيه. عند التوربينو دولار ب 99 جنيه. 99 جنيه. فيه رسومات خطيره. بصوا نفس الحجم ونفس كل حاجه. بصوا ونفس الشفاطه الكبيره دي ونفس كل حاجه اهو. بس امي ده مش جايباه لنور، يعني هي جايباه ليها. ده بقى الناس اللي بتسالني عليه، عشان الناس اللي سالتني عليه لما بقول لها لما شافته معايا بتقول لي هو بيحفظ ساقع بس ولا سخن بس؟ لا للاثنين، ساقع او سخن. حتى حاجات سخنه هيحفظها، حتى حاجات ساقعه هيحفظها. فخطير قوي. امي جايباه عشان هي مسافره. ما شاء الله. ادعي لي بس ادعوا لي يا جماعه كلهم. المهم يا جماعه احنا نقفل ده كله مع بعض. ده اخر طقم بقى. انت صح مش قلت لي تعالي عشان نتغدى؟ اللي انت عايزاه. عشان انت كملي عشان ده بقى يا جماعه انا بصوا عشان بس ما حدش يقول عليا ان انا جاهله. المشكله الايام اللي فاتت قالوا الرنجه فيها عدوى، فيها دوده مش عارفه حلزونيه من جوه. رجعوا قالوا اللحمه فيها مش عارفه حمى خلعيه، مش عارفه. فاضل الفراخ. طب من الفراخ وزينا من الفراخ. شوفوا الطعم ده يا جماعه انا بتلخبط جدا جدا. هو الاذان قام بيؤدي هنا؟ لا هنا. متاكده؟ لا هنا اهو. الاطقم اللي زي دي اللي هي بتاعت الاكل بتاعت الغرف انا بتلخبط جدا منها، من الميلامين، من الاكروبال، بتلخبط جدا. يعني ممكن ما اعرفش اساميهم. الصيني يبان عليه صيني فانا اقول لك ان هو صيني، لكن انا بتلخبط جدا ما بين اساميها. فعشان ايه؟ الاكروبايركس ليها 100,000 اسم، 100,000 مسمى. جبت لها انا بقى الطقم ده من اختياري. لا انا بعتها لك بجد؟ والله بعتهولك. مش باختياري؟ لا اختارت اللون. لا هو اسود في احمر برضه كل اللون اسود في بقى. احمر. ده يا جماعه فتحي محمود اهو باين اهو. اف ام فتحي محمود اهو. بصوا بقى عايزه اوريكم. خدي بالك ان هو تقيل جدا. قلت لامي ايه بقى؟ اقسم بالله اي مكان هتلاقيني بصور فيه وعلى عروض وتاخدي كده من الفيديو سكرينات وتبعتي لي تقولي انا عايزه ده، والله ما هتحصل تاني. لا ما تحصل. مش هتحصل تاني. لا مش هتحصل تاني. كنت من اسبوع بصور في محل مفروشات. هي تعبت عشان الشيل والحط. اللي هو المحل المفروشات بتاع الديزل. فصور لها وانا هناك كده بعمل لها كده بقول لها ايه؟ بصي كل دي عروض، عايزاكي تقولي لي يا دنيا هاتي منها. بتطلع عيني بتطلعها. بصوا انا ايه هوريكم طبق من كل ايه شكل. اكيد مش هفتحهم كلهم يعني. وريهم بس ده.
بصوا يا جماعه، الطقم ده احمر في اسود، بس ده شبه الصيني يا امي، يبقى ده اسمه ايه؟ لا ده عشب. عشب؟ طقم عشب. بصوا هو كده. ايوه شايفين يا جماعه شكله؟ يقي مين؟ شايفين يا جماعه شكله؟ بجد شكله خطير جدا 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 جدا. هما الاسود ده حجمين، حجم كبير زي ما انتم شايفين كده، وحجم اصغر شويه. ثواني يا ياسين. واللي هو الغويط ده الاحمر. شايفه امي شكله عامل ازاي اهو؟ زي اللي كان في الكاميرا بالظبط، زي ما انت في الصوره بالظبط. يا قلبي يا عمري بصوا يا جماعه شكله خطير قوي، يبقى على السفره. ده بقى من اللي هما بيتحطوا في المطبقيه، يعني ان هي تاكل فيه بتاع، يعني ده ما يتشيلش في النيش. ده في لو حد عايز يشيل في النيش عادي، بس ده اللي هو بتاع الاكل. صح يا امي؟ بصي شكله عامل ازاي يا امي؟ ايوه حلو. ده يا جماعه كان من اختيار امي. بصوا عامل ازاي؟ ايوه ايه رايك بقى؟ لو بسم الله ما شاء الله تقيل كتير جدا. شايفين عامل ازاي؟ شكله جميل الصراحه. دي يا جماعه الحاجه الشهر بتاعت امي بتقبض الفلوس وتروح لها حد. ايه ده بس كده ممكن يتكلم معايا. هو اللي يقبض الفلوس بيروح منين؟ وتيجي انت تجيب الحاجه منين؟ تقول لي اصل انا لو خليتها الفلوس لا انا ساعات بصرفها مثلا في حاجات اجيبها يعني الشهر اللي فات جبت حاجات في المطبخ، حاجات ناقصاني. سليم بيقول لكم شايفوكوا يا اللي ما عملتوش لايك. شايفك يا اللي ما عملتش لايك. شايفك بس يا سليم بقى. بصوا يا جماعه اهو يعملهم تاني بصراحهم. ودي يا جماعه الحاجه اللي امي جابتها لنا مره ولن تعود، مش هتلحق تاني. كده طلعتي ميتين اهلي. لا هتعود ان شاء الله. والله مره طلعت ميتين اهلي. صورت بس صورت كده يعني. تاني عشان ما تقوليش مش عارفه ايه. لا انت كده اهو قلتهم لك اهو. بس كده شكرا، شكر الله سعيك، ومره ولن تعود شم ضياف. بس كده. تعالوا يا جماعه نكمل باقي الفيديو. بص امي بص امي يرضيكم؟ اعمل فيها ايه؟ احدفها من فوق ولا اعمل فيها ايه؟ مره ولن تعود. انا مش دافعه لك فلوس؟ ايوه دافعه انت عشان الشيل والحط يا ستي. طلعت عيني. اروح انا لا انا مش عارفه، مش عايزه اللون ده. لا اللون ده ايه؟ يعني يرضيك اخش انا في وسط الناس واقول اسحب واعمل؟ روحي. انا ما برضاش اوقفها في زحمه الافتتاحات والكلام ده، واقول مش عارفه ايه، وبروح انا اخدهم من الناس ونخلي الناس تحجزهم. الناس بقى تحكم. ماشي يلا. الناس هتحكم.